واش الدراري كيفاش la qualité هادي هي اللي غنولي نصور بها الفيديوهات الجايين ان شاء الله. غادي يكونوا فيديوهات ناضيين ناكل فيهم وقت ديالي، نتقال شوية في الوقت، ولكن نحط لكم شي حاجة اللي مزيانه. donc كتبان لي هادي احسن، ياك؟ صافي، ها هو السي زكريا جا عندي، هذا هو مول التليفون. ديما تيكون معايا، داكشي علاش غادي يولي يصور التليفون ديالو اكثر من ما هو كيصور راسو. واخا، يلا ان شاء الله الدراري. فعلا الدراري، ايوا ان شاء الله فيديو جديد عاوتاني، غادي نترينيو فيه الظهر. راسي، غنترينيو فيه الظهر، واليوم ما كاينش بوحدي، غادي نتريني انا وايوب. يلا دخل معايا la salle شي سيمانه دابا ولا ما شي سيمانه دابا باش دخل معايا la salle، بدا كيدير معايا programme ديالي. ان شاء الله اليوم الاثنين كنبدا بالظهر وال triceps، اثنين الظهر و triceps. شحال من واحد غادي يقول لي الظهر و triceps، الظهر كيتخدم مع ال biceps، كيفاش خدم ال triceps؟ هذيك قصة اخرى، غندير لكم فيديو اخر من غير هذا. ولكن اليوم غادي نترينيو الظهر، وغادي نشرح لكم كيفاش ترينيت وعلاش ترينيت وعلاش درت هادي وعلاش درت هادي. نتمناو من الله يا ربي ما يكونش la salle عامر. اليوم الاثنين كلشي كيكون عنده الصدر، كلشي كيجي اليوم ومن بعد صافي la salle كيخوا. المهم ما كانتش فكرة زوينة انني نصور فيديو اليوم اثنين في la salle، mais نتمناو من عند الله انه يكون خاوي ويدوز داكشي مزيان. يلا الدراري، خليكم حتى la salle ونتشوفوا. انا وصلت la salle. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم الدري صاحبي، وغادي نوريكم واحد المقود غادي تتعرفوا عليه، ها هو. اليوم غادي تريني معاه. الله يحفظك. باش توريني ال programme. لا، ضروري غادي نوريك ال programme، ها هو هذا تا هو. قبل العرقان تا ضروري تورينا. الله يحفظك. ولكن ولكن انت يا كلشي عليك. خويا. انت غتجيب لنا ان شاء الله السيريات جداد، الله يحفظك. لا لا، انت. لا، كلشي. دير شي عيطك مسكين في cardio. بحال لي دابا هاد الشحمه هادي اللي شحال انت كتاكل. حقك اخويا. الماكلة زوينه، ملي كتجي تبغي تحيدها مصيبة اصاحبي، مصيبه. donc الدراري، سخنت بهاد ال série هذا، كيعجبني نديرو ديما، كنحل بيه الصدر، كنحل بيه الكتاف من القدام، في نفس الوقت كيخدم ليا شوية ال dorsaux من اللور. داكشي علاش كنديرو حتى في النهار ديال ال dorsaux. الدري صاحبي يلاه دخل معايا السيمانة دابا، راه هو غادي كنعلم نعاود تونيت، سخنت شوية تاع الكتاف، حيت النهار ديال ال dorsaux راك تخدم فيه كتاف من اللور شوية من الجناب بلا ما تحس، ضروري كيدخلوا لك شوية واخا تكون كدير ال mind connection ديال النحاس. هاد ال série هذا تا هو سخنت بيه كتاف من اللور، هنايا كتاف من الجناب. ممكن نحاول نسخن كاع la part الفوقانيه باش ما نتصدمش. بديت بال pull-up، علاش؟ لحقاش كانت ال machine عامرة، كنت باغي نبدا بها، جيت من الدار معول على انني نبدا بها، الساعة لقيت la machine عامرة وانا نبدا بال pull-up. او الدري صاحبي زاد الوزن عاون بها. اللي كنركز عليه في ال pull-up هو ان صدري يكون خارج، نحاول نقوس صدري مزيان، زعما نقوس ظهري، صدري يكون خارج مزيان. ديك الساعة غادي تخدم الظهر من الجناب وحتى من التحت شويه، كتخدم حتى من جهة lombaire من الوسط. عاود الدري صاحبي pas mal خدام شوية بخير، ماشي مزيان ولكن بخير. هاد ال série هذا خدمتو هو اللي كنت باغي نخدمو في الاول، لقيت la barre، لقيت la machine عامرة، داكشي علاش عاود رجعت ليها ابخي. نفس ال plan، كطلع بشوية، كنحاول نطلع معاه شوية، وفي النزله كتنزل ومركز نتايا في دماغك على انه ال dorsaux ديالك هو اللي كينزل، انت باللي عندك ايدين كينزلوا، جر بحال الا كتجر ال dorsaux ديالك. حاول تركز على ان المرافق ديالك هما اللي كيجروا، حاول تركز على ظهرك مزيان. او الدري نفس ال plan كيديرو حتى هو. دابا ضرب فيه. 4 séries. ال série الاول خدمته في la barre و après رجعت لهذا. ما عجبنيش داك le fait ديال انني خدمت في la barre بالوزن ديالي اللي هو 80 كيلو ورجعت نقصت شويه، mais بخير. المهم انني دمرت عضلات الصدر كما نقول الهضرة العربيه. صاحبي، ال musculation راه صعب، تدمير عضلات الصدر، تدمير عضلات الظهر. اخونا هو كيختار علينا، ما عرفتش شنو يختار. وهكذا. يعني لقيت la machine، donc بديت كنقلب على انني غادي نصايبها. اش كيدير هذا؟ اش كيدير؟ ولكن كاع عامره. دابا يخسر لنا الدراري اللي المعدات. اغلبية ديال الدراري اللي تيسمحوا في la machine، يعني تيلقاو عامتهم صافي غادي يلصق هنايا، كيبقى يتسنى الدراري تيساليو الناس اللي وكيبردوا. ما عندهمش فين الدراري ما يديروا نصحكمش بهاد القضيه. يبداو يختاروا. لقيتي شي واحد la machine، لقيتي شي واحد la machine اللي انت باغي تخدم معاه عامره. ما تنبعدوش منها اخويا، كنختارعوا معلم اخويا. نفس اش كي غنقول لها، كيدير نفس l'effet على داك ال muscle اللي باغي تخدمو، قلب عليه وجبدو وخدمو في ديك اللقطه، ما تضيعش الوقت. انا la machine خوات ورجعنا لها. الدري تبارك الله راه السيمانه، ولكن عنده واحد l'avantage اللي عجبني وكنصحكم الا كنتو باغيين تدخلوا la musculation، فكروا في انكم تشدوا هاد القضية هادي وانكم تعرفوا تقوسوا ظهركم مزيان، تعرف تخرج صدرك وتقوس ظهرك تكون بحال ما هكا. الدري هذا عنده هاد l'avantage، donc ما لقيتش معاه مشكلة في الشرح ديال السيريات. كنقول ليه راه كيفاش دير، كيفاش دير، كيعرف يقوس ظهره. والدراري اللي يلاه بادين اغلبية ملي كتقول ليه قوس ظهرك ما تيعرفش، يبقى مدير هكا هكا، يبقى مدير لك هكا، هو راه خصو يكون كعرف ديك ال position ديال كتسميو نتوما position تكويزه. هاد l'exercice ضربت فيه 4 سيريات تقريبا، كاع les exercices ديال ال dos كنضرب فيهم 4 ديال السيريات. Après دزنا لهاد ال série هذا. هاد ال série هذا كنفضل انني نخدمو في كرسي اللي طالع شوية كيف ما غادي نخدمو من بعد، ولكن لقيت كاع الكراسة عامرين لحقاش ال salle كانت عامره، لقيت كاع الكراسة كانوا عامرين، donc خدمتو بلا كرسي. Après غيخويو واحد الكرسي وغادي نجيبوه وغادي يخدم فيه الدري، ها هو غادي تشوفوه. حاول ما دير ديك الجره، ما تجروش بزاف اللور، حاول انك نتايا تركز في دماغك على انك جريتي. الا كنتي كتفكر مزيان غير غتوصل لهذا الحد هذا غادي تحبس، impossible توصل لهذا الحد وتقدر تبقى راجع بزاف. ما بغيتكش تكون كتريني بحال الهواش كتجر الرجعة اللور، ديك الرجعة اللي كتوصل من هنايا لهنا كتدخل فيها غير ال triceps. جر داك القياس اللي كتجر فيه بال dorsaux ديالك، ركز على ان ال dorsaux ديالك هو اللي كيجر، نسى باللي عندك ايدين، ركز على انه ال dorsaux sinon المرفق ديالك هو اللي كيجر باش تخدم dorsaux مزيان 100%. المهم ضربنا فيه تا هو 4 ديال les séries، دفع مزيان وجر وركز على ظهرك هو اللي كيدفع هو اللي كيتحل، كتدفع مزيان كتحل ظهرك، كتحاول تحلو مزيان، كترجع كتسكويز على ظهرك، كتورك عليه داك ال muscle ديال ظهرك اللي كتخدمو ال dorsaux، ورك عليه هو باش كتجر. المهم نفس ال plan، 4 ديال les séries، كل ايد فيها 15 ديال les reps. كيف ما كنقول لكم الدراري ال mind connection راه مهمة بزاف. ال mind connection، فكر في ال série اللي كتخدم، فكر في ال muscle اللي كتخدم، عيش معاه، حاول تخشع مع ال série ديالك. بالنسبة للقضية ديال انني كنقيس الدري في البلاصة اللي كيتريني باش améliorer ال mind connection ديالك، اللي كان معاك شي partenaire من الاحسن انه يتوشي لك البلاصة اللي انت كتخدم فيها، حيت واخا تكون من ال professionnels يعني الناس اللي عارفه راسهم اش كيديروا، ملي كتكون خدام، الواحد الا جا قاس لك ديك البلاصة كيفيق. شي مرات كتسهى، كيتوشيها لك، كيفيقك، كيعاونك باش améliorer mind connection ديالك في les séries. donc كتخدم مزيان. داكشي علاش كنقيسو انايا في البلايص اللي كيخدم. دزنا après لهاد ال série هذا. هاد ال série هذا كيعجبني بزاف. علاش؟ كنحس بيه كيوسع ليا ظهري، كما كنقولوا كيعطي دوك الجناوح، كما كنسميو كيحماج هاد الكلمة هادي. ولكن الدراري زعما ما حدكم كتبغيو بحال هاد الكلمات، غادي نبقى نقولو. الدري ما كانش عارف ال série، داكشي علاش وريتو ليه. كما قلت لكم، عنده ديك l'avantage ديال انه كيعرف يحل ظهرو، يقوسو مزيان. نفعاتو هاد القضية هادي باش دغيا يتعلم les séries ويدير زعما ال proper form. كتحل مزيان، كتركز على ان ال dorsaux ديالك هو اللي كيتحل. في الجره كتجر، كتركز على ان ال dorsaux ديالك هو اللي يجر. Clear your mind connection مزيان. او هنايا تقريبا جابوا واحد 80%. Voilà، مزيان. Forme عنده. تخدم هذا بعد، تخدم شي حاجة اخرى. Après الدراري، ملي ساليت الدار دزت ال triceps. كما قلت لكم، دزت ال triceps. شتو كيف ما كندير دابا؟ كنهز رجلي شويه. في داك الوقت ديال انني كنهز رجلي شوية وكنزل زايد شوية لقدام، كن désactiver الصدر ديالي. ال dips كيخدم حتى الصدر. انا كندير هاد القضيه، كنحس بالصدر ديالي désactivé، ما كنحسش بيه نهائيا. كنبقى مركز غير على ال triceps، كنزل 90 degrés ولا اكثر من 90 degrés شويه، كنعاود نطلع. كلشي عقلي مع ال triceps ماشي مع الصدر، عقلك مع ال triceps. وبالنسبة للدري صاحبي معايا، الله دخلو تبارك الله 97 كيلو، ما دارش dips نيشان. ال série اللي عطيتو يديرو هو انه غير يطلع يشد ال position ديال ال dips. غير هاد le fait ديال انه يطلع يشد ال position ديال ال dips راه صعيب بزاف. ما غادي يفهموني غير les débutants، ما غادي يفهموني غير les débutants. انا اول نهار درت dips صاحبي راه ما قديتش نوقف فيه. اخباركم الدراري؟ راك نسيت، طلعت وانا نبدا نزعل، ما قديتش حتى نوقف. هذا هو l'exercice الثاني. طلع حتى هو 90 degrés، تنزل مزيان، squeezer triceps ديالك مزيان لتحت. امورك دابا شوية لتحت، الجوانب لتحت، طلع. خدمت شوية هو 4 ديال les séries. Quatre séries في هاد l'exercice. فكر، ركز مزيان، خدم ليا مزيان الدماغ ديالك وركز على ان ال triceps ديالك هو اللي ينزل. حاول تخرج صدرك شوية ونزل مزيان. دس après l'exercice تا هو خدمت فيه 4 ديال les séries. الدري كيما وريك الدري كيفاش خدمو. تنزل 90 degrés، دفع لقدام وركز مع ال triceps ديالك. 90 degrés، voilà، زيد 90 degrés. ضربت فيه تا هو 4 ديال les séries. الدراري دزت لهاد l'exercice تا هو كيعجبني، triceps. خدمت فيه تا هو، غادي نقول لك خدمت فيه غير 3 ديال les séries، لحقاش ال salle كانت بدات كتسالي، يعني كان ديك الساعة شي 9 ديال الليل، la salle كتسد تقريبا. Donc بديت كنزرب، خدمت غير 3 ديال les séries في هاد l'exercice هذا. واخر exercice الدراري هو هاد l'exercice هذا، كيعجبني. كتطلع الدراع ديالك بحال ما هكا، كتبدا تدفع، كتنزل 90 degrés وكتدفع حتى تسرح max، يولي مستقيم. هاد l'exercice كيعجبني بزاف لحقاش كنحس بيه كيخرج ليا ال triceps برا. You can see his face. He's looking shit. Now it's the show time.